السلام عليكم، مرحبا بكم في حلقه جديده من سلسله تهلا في صحتك. لا ديال فوا كنا هضرنا على بروتين لا كازيين ودرنا اون بيتيت اكسبيريونس وهضرنا على واحد لا بيتيت اكسبيريونس سي كيفاش كنقطعوا الحليب تنزيدوا فيه الحامض ولا كنزيدوا فيه واحد المحلول حامضي وتعطينا جوج ان كايو اللي هو سورتو لا كازيين وتعطينا واحد الماء الفوق اللي كونستيتوي هو اللي سميتو لو لاكتوسيروم اللي كونستيتوي باغ ان انسومبل دو بروتين مهمين بالنسبه للتغذيه ديالنا سي سكون ابل لي بروتين دو لاكتوسيروم. هاد لي بروتين ديال اللاكتوسيروم لافونتاج ديالهم شنو هو؟ ديجا بعدا فيهم جوج ديال لي تيب دو بروتين، فيهم لي لاكتوغلوبولين وفيهم لي زيمينوغلوبولين. اللي مهم عندنا هما لي لاكتوغلوبولين اللي كنسميهم بصفه عامه لا واي بروتين. عندهم دي زافونتاج مهمين. لو بروميير افونتاج ديالهم سي كي سون تري ريش اون اسيد اميني اسونسييل، بلوس دو 50% ديال لي اسيد اميني اسونسييل اللي غادي نطرقوا لهم بواحد بواحد ان شاء الله. اي سون ريش اوسي اون اسيد اميني غاميفي اللي كنسميوهم اللي معروفين عندنا بلي بي سي ا ولا لي اسيد اميني برونشي بلوس دو 50% اوسي وغادي نشوفوا لو رول ديالهم من بعد ان شاء الله الرحمن الرحيم. ان اوتر افونتاج ديال لا واي بروتين ولا ديال لي بروتين ديال اللاكتوسيروم سي كو ils sont solubles dans un milieu acide. العكس ديال لاكازين فاش كيدخلوا للاستوما ديجا تيكونوا هما سولوبل، يعني ما تيديروش داك لو كايو. ولافونتاج ديال لو فيت ديال لا سولوبيتي ديالهم شنو هو؟ سا فو دير كو ما غاديش ياخذوا بزاف ديال الوقت باش يمشيو لنا من للاستوما حتى لانتستان غريل ومن لانتستان غريل غادي يدوزوا لنا للدم. سي بور سا كون بارل دون ديجيستيون رابيد. On parle aussi d'une absorption rapide et quand nous avons une digestion plus une absorption rapide, ben forcément on aura une assimilation rapide dans le temps. Et c'est ça une bonne différence entre la caséine et la whey protein. En fonction de la طريقة باش كيتخرجوا عندنا trois principaux types, ثلاثة ديال الأنواع. Le premier type هو ce qu'on appelle le concentrat. Tout simplement, le concentrat, il est concentré par une méthode purement mécanique. On a une précipitation, on a une filtration. وبالتالي كنجبدوا هذيك لا بروتين ديال اللاكتوسيروم. Et remarquez السميه ديالها لاكتوبروتين دو لاكتوسيروم، c'est-à-dire كنجبدوا معها حتى لو لاكتوز وتلقاو فيها دي كونتيتي قلال سي فري مي كاينين دي كونتيتي دو لاكتوز. الضرر ديال اللاكتوز راه ماشي عام، الضرر ديال اللاكتوز بارابور على لا بيرسون اسكيلي توليرونت ولا انتوليرونت لو لاكتوز فقط، مي سينون لا بروتين elle est bien. Le deuxième niveau, c'est ce qu'on appelle l'isolat. C'est-à-dire on va l'isoler. هنا كنستعملوا une méthode biophysique اللي سميتها la chromatographie. بمعنى أن كنحيدوا من ديك لا بروتين جميع اللي زايد فيها من غيرها هي وتنخليوها une protéine presque pure à 90 voire 95%. ما تيكون فيها لو لاكتوز براتيكمون نهائيا وكيف ما كنحيدوا منها حتى لي ليبيد. الحاجه الثالثه ولا التروازيام نيفو سي سكون ابل ليدروليزا. ليدروليزا شنو هي؟ سي كو هذيك لا بروتين ديال اللاكتوسيروم اللي سميتها لا واي اصلا اولا بريديجير، سيتادير سنقسموها باش تزيد تولي اسرع في عمليه الهضم وبالتالي اسرع في عمليه الامتصاص واسرع في عمليه ديال لاسيميلاسيون سور لو مسكل. La question qui se pose c'est que فوقاش غادي يمكننا ولا احسن وقت يمكننا ناخذوا فيه هاد لو تيب دو بروتين ديال اللاكتوسيروم لا واي بروتين. هضرنا على لاسيميلاسيون كي رابيد ولا ديجيستيون بلس ابسوربسيون بلس اسيميلاسيون كي رابيد اي دونك غادي نحاولوا نستعملوهم جوست ابري ليفور. سا سي ان بيان سور ماشي هي الوحيده الوقت الوحيد اللي يمكننا ناخذوه. هنا بغيت نفتح واحد القوس مهم. Alors écoutez bien ce que je vais vous dire. Après l'effort en fonction de l'intensité à une intensité moyenne حتى une intensité tala, la prise alimentaire de la protéine مهمة. Tout simplement pourquoi? Parce que le corps ديالنا il est en train d'anaboliser. Bien. علاش غادي ناخذوها juste après? Parce que le corps ديالنا il a besoin de plus rapidement possible d'acides aminés اللي غادي يجيو لنا justement من هاد لاوي pour deux raisons. La première raison c'est كيطلع لنا les acides aminés في الدم le plus rapidement حيت il y a une petite inflammation au niveau musculaire. وحيت لا واي بروتين لي ريش اون اسيد اميني برونشي غادي يمشيو لينا حتى لهذيك لا بارتي ديال لا بروتين بور كومبلي ان بتي بو ديال بلوتو ديال لو مسك بور كومبلي ان بتي بو هذاك لا بيتيت انفلاماسيون. لا دوزيام دي شوز سي كو غادي يخليونا لو تو كيف ما قلت ديال لي اسيد اميني طالعين بور اون بون ريكوبيراسيون ا موين تيرم. لو لون تيرم كيف ما قلنا تنخليوه لا كازين. سي بور سا كو ما يمكنش وحده تعودنا على الاخرى، كل وحده
والطريقه ديالها باش كتخاد وكل وحده والوقت ديالها باش تخاد. واش غادي يمكننا ناخذوها ابخي لونطرينمون سيتادير غادي ناخذوا لا واي بروتين بلوتو افون لونطرينمون. وي يمكننا ناخذوها افون لونطرينمون. علاش غادي يمكننا ناخذوها افون لونطرينمون وسورتو الا كان لونطرينمون انتونس. Quand je parle d'intense c'est par rapport à la personne ماشي en fonction de la charge. حيت pour moi un entraînement intense ça peut être 50 kg au pec. Ça peut être un entraînement intense. واحد اخر باش يوصل l'intensité maximale ديالو خاصو واحد 120 kg ولا 130 kg. Donc l'intensité n'est pas relative à la charge, c'est relative à la personne. Une fois je rentre le travail intense, خاصني ناخذ des protéines avant, ben justement là encore pour garder un petit peu le taux ديال les protéines طالعين ديال les acides aminés طالعين في الدم, notamment هاد les acides aminés branchés. وبالتالي l'intérêt ديال la prise alimentaire avant l'entraînement, il réside le taux des acides aminés, il réside pour lutter contre l'inflammation musculaire وهذا هو اللي كتسمى l'anticatabolisme. بصفة عامة هضرنا على la whey protéine, la protéine du lactosérum, on a essayé de la comparer avec la caséine, on a essayé de نحطوا كل وحده par rapport à la journée ديالنا par rapport à l'entraînement, focage et ainsi de suite, mais ما نساوش aussi qu'il y a des protéines d'origine végétale. Elles sont aussi très importantes وتيكون واحد مكون ولا مكمل غذائي excusez-moi اللي حتى هو complet. Pourquoi? Parce que fait des protéines d'origine végétale certes. Et l'intérêt des protéines végétales, c'est que تيحافظوا لنا على داك l'équilibre acido-basique ديال الدم ديالنا. Ça c'est un avantage ديال la protéine d'origine végétale. Mais le reste, c'est exactement pareil. Quelle est une petite différence par rapport à la pauvreté en acides aminés soufrés? C'est pas trop méchant, ça reste une protéine qui est complète. Il ne faut pas oublier que المكمل الغذائي اللي تيكون فيه les protéines d'origine végétale, تلقاو فيهم d'autres nutriments, parfois des oméga 3, parfois des lipides ou des oméga 6 et ainsi de suite. Ce qui fait que c'est-à-dire le complément alimentaire à base d'origine ou à base végétale حتى هو تيكون مكمل غذائي اللي يمكننا ناخذوه سواء كرياضيين او كغير رياضيين. انتهت الحلقه ديالنا، نبقاو ان شاء الله الرحمن الرحيم كونتاكت حتى نتلاقاو في الحلقه الجايه وغادي نهضروا على لي غيناس.